السلام عليكم، معكم خالتكم. بحول الله نديرو بلبولة بالحم الراس. نبداو. الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم. بلبولة هذه بلبولة بلديه، كانت غليظة كتبيتيها مرطبه، كانت رقيقه كتغسليها في الروبيني وتخليها شوية تشرب الماء باش تجي رطبه وزوينه. هنا لحم الراس عابيني وبينكم، عاد دابا مني نصايب هاد القصريه عاقولوا لي شحال غندك. الحمص والبصله صافي، مات على شبعان لا يردو، المهم مات شبعان. بصله كنزرب بالملحه، عزيزه عليا ندير الملحة باش يلا تشرب هادشي الباقية اللي بقات. كنزرب باش ندير الملحة باش يجي بنين، خصو يتقلى ويجي بنين. على الملحة معلقه. انا بديت نتنظم، بديت كندير معاكم بالمعالق. انا كنت نديرها بيدي نكذب. سكينجبير، بزار، شو مطيشه الحك كنصايبها راسي، كنصايبها وكنديرها في دوك المربعات ديال فريغو، ومني كيجمدو كنحيدهم ونديرهم في اما بواطه اما هاد الميكه. مرة نصايبها ليكم ونوريكم كيفاش كندير مطيشات الحك، ونوريكم كيفاش كنصايبها. القياس اللي درت ديال مطيشات الحك ملي كتصايبي في الدار. وهنا خليطو وجليطو وخليطو حتى تقلى، مني تقلى عاد زيدو فيها الماء طايب. سبحان اللي ما يساوى لا يناب. وصلوا على النبي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قليو بحال هكا مزيان، قليو ونصفو هاد البلبوله حتى كتنصفيها تحيدي منها بزاف الشوائب، وهاد الدقيق بحال هذا يتحيد بحال هكا. هاد الدقيق كله خصنا نغسلها ويتحيد منها هاد الشيء وصافي تغسل. الخضرة مني كنقيها كندير فيها الملحة باش ما تبسالش، ما عرفت هذا هو طبعي. احنا بللنا غنرمي الخضرة. ما عرفت كي غندير التليفون باش نشدو، نتوما غتشوفوني كيفاش غنشد التليفون. دخلت شدت اللحم واش دخل فيه الطياب ولا لا، مع مني تقلى واش دخل فيه الطياب. شوفوني كي غندير التليفون، تصوروا شاده بفمي باش نوريكم كيفاش كندير الخضرة. رميت الخضرة. هانتي البلبوله كيفاش درت لها. هانتي البلبوله رانا خويتها هنا باش تصفى ونعاود نغسل. عاودت غسلتها بحال هكا، هي تفركيها مزيان باش ما يبقاش فيها الدقيق، بقاش فيها الدقيق وبزاف الحوايج يطيحوا. بحال هكا تغسل مزيان الدقيق، ما تبقاش فيها الدقيق باش ما تجيش تجي مشكل، ما كتجيش تجي ملصقه بحال هكايا. واخا تعطيها الماء، وها السر ديالي الملحة في الماء. كترشي ديما الملحة في الماء، كديري الملحة في الماء وكتذوبيها بحال هكايا باش تبدا ترشي بها هاد الماء. هانتي انا غنرش به. الفوره الاولى كنسقيها هي كتفور في هذا، كنسقيها بالماء باش طيب دغيا. بحال هكا كندير الماء في القرعة، ندير فيه الملحة، ومني كطلع الفوره مزيان تفور كنسقيها في الكسكاس وصافي. دابا انا حطيتها كنزيدها شوية الماء ماشي بزاف، كتخليها تطلع فيها الفوره حيت خويتي عليها الماء بارد. بحال هكايا، بحال هكا كندير لها بحال هكا. دابا راه انتي راه شاده التليفون باش نوريكم. قولوا لي مبروكه تعلمت نفيلمي. هانتي شتي كي ولات مني شربت الماء بحال هكا، هي كانت. تجي حبه على ختها، هانتي حبه على ختها، كتجي على مزويناتها، كتجي زوينة الا درتي لها الطريقة. راه الطريقة هي اللي كنا نديروها لها بكري. هادشي بنيتي، هادشي اللي كنا نديرو بكري، ما نعرفوش هادشي جديد. هادشي اللي كنعرف ليا رانا وريتكم به. بحال هكا كنرشوا الماء، عطيها الماء ما تخافيش منها، كتبغي الماء البلبوله، كتبغي الماء. بحال هكايا. واحد like، subscribe، باش ضموا لعائلتي، ما خسرتو والو. تعليق زوين يكون بحالكم، هي صدقه جارية ليا وليكم، اجر والثواب عند الله سبحانه وتعالى. التسقيه ديروا المغرف، راه حتى هي كتلصق بحال الذرة، راه واعرة لا لصقت لك في يدك. والصحة الراحة، كلوا البلبوله راه صحية.